دنيا حبيبتي. المهم ما لقاو ما يديروا داكشي. شنو قالوا؟ قالوا غنخدموها بواحد الطريقة اخرى. شنو هي الطريقه؟ ولاو كيخدموا في ال privé. ملي شافوا بان داكشي ديالهم في اللايفات ما كلا ليهمش، بان جاو بغاو يتصالحوا مع الاعداء اللي كانوا هما الاعداء ديالهم كثار، هما اعداء ديالي اللي طلعوا كيقولوا بان soi-disant يصيفطوهم للحبس وزيد وزيد، واش منك يهدور، واش منك. شافوا داكشي القالب اللي كانوا بغاو ما تمشاش ليهم، قالوا حقا والواد شنو غادي نديرو؟ غادي نخدموا لها شي canard يكون مقود في ال privé اللي ما تخرجش منه. اتصلوا مع سميرة الداودي. سميرة الداودي كما كتعرفوا كانت تقول حنايا السلام الخوت سلام، كانت تقول بان انا ما نطلعش، ما كانتش كتطلع في اللايفات لان كانت خدامه مع شوف تيفي، وشوف تيفي كانت مانعاها من هادشي. donc ملي جراو عليها شوف تيفي، دابا ولات مع واحد القناة اخرى، ولات كتزعم شويه. زعمات مرة ولا طلعات وهضرات عليا وبقات وعطات الاسم، يعني الاسم الكامل ديالي في live، ما عندهاش الحق ديرها. من مور ديك الشيء عاوتاني طلعات كتهضر زعما في الاول كتهضر بالاداب، زعما باحترام، باغا دير فيها العفيفة الشريفه، وحنا كنعرفوك شكون انت وشنو كتسواي. من موراها تويزين خويا الله يحفظك، من موراها طلعت في واحد ال live اخر هنا في التيك توك وبدات كتشتم فيا، كتقول لي يا الكلبة يا الخانزه يا المسخه يا الحماره. هذا ماشي سبان؟ تقول لي الكلبة الخانزه، انا نقول لك الله ينعل التصل تمك يا بنت الكلبة يا بنت الخانزه. تتسبيني صحاب راسك غنسكت لك؟ انت واحد المسخه لا دار لا دوار، كدوري من دار لدار. انت واحد المسخه صحابك غتخلعيني انا parce que مشيتي شكيتي بيا، الله ينعل الطاسيل تمك. نقولها لك اليوم وغدا وبعد وبعد بعدو، واخا نعرف راسي كون علاء في الحبل ديال المشناقه ونقولها، حيت انت واحد الانسانة مسخه وقلبك كحل ونكارة الخير وما كتعقليش على الخير ديال بنادم. حيت انا صرفت فيك انت بالضبط، صرفت فيك الخير بزاف، وشهر ونص وانت جالسة معايا، شهر ونص وانت جالسة معايا في الدار تيتي نيني ميمي، وفوق ما كل يومين 3 ايام كتقولي غنمشي نطلع نسلم على الوالدة ديالي، كنعطيك 10000 ريال 20000 ريال. ديتي لي حوايجي كاملين، ديتي حوايج ولادي، نقولها ونعاودها، ديتيهم شفرتيهم. ما تبقايش ديري راسك راه انت. نشوفوا قسما بالله العلي العظيم الناس اللي تلاقاو معاها وجلسوا معاها ولا قصروا معاها ولا خرجوا معاها عيشهدوا بهاد الشهادة ويقولوا لي واش كاينه ولا ما كايناش. الناس اللي تلاقاو معاها ولو جلسوا معاها غير نص ساعه، مشاو شربوا معاها غير قهوه، غيقولوا هاد الهضرة واش كاينه ولا ما كايناش. انا ما طيحتش عليك الباطل اختي مدام نرجس واحلى نرجس، انا ما طيحتش عليك الباطل، انا عمرني بغيت نهضر، ديما بقيت ساكته وطرب الطمح. انا ديما كنقول اللي ما جبدنيش وما طلعش كذب في شي live عمرني غادا نجبدو، عمرني غادا نجبدو بالحق. واخا حيت داكشي اللي كنتي درتي معايا خايب درتيه معايا في ال privé، donc انا خليت داكشي في ال privé، ما كنتش كنطلع نعاود للناس. بالحق انتي باش غادا تطلعي وديري واحد المؤامرة مع خوك الجوك اللي هو معروف حقر العيالات، راه ماشي انا اللي كنقولها، راه الناس كاملة تشهد بهذا الشيء، باش تطلعي انتيا معاه في appel هو في live وديري راسك انت ما عارفاش بانك دايزه في live وتبقاي تهضري عليا بديك الطريقة، ها ومن بعد تقولوا له لا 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 جوك لا ما تقولش لي راك في live، حيت جوك انا كنعرفو impossible غيدوزك في appel وهو ما عالمكش، ما غاديش يديرها. انا كنعرف كل واحد كنعرفو على فعيلو، donc هو كان متفق معاك، هو متفق معاك ومتفق بان غيعيط لك واشنو تقولوا واشنو ديروا. حنا كنعرفوا الافلام ديالكم، حنا كنعرفوا الخبايا ديالكم، كنعرفوا داكشي اللي كتدرسوه في ال privé ات، surtout انا كنعرفكم مزيان، ما يديرها بيا حتى شي واحد. donc منين انا شفت هادشي وطلعت وصبرت وسكت بزاف د الحوايج وبداو يوصلوني الناس كتهضري معاهم في الواتساب شنو كتقولي عليا وشنو كتحرشي عليا وانا حبيبتي كبيتي يا المنافقه. نيش ديك الشيء انا طلعت انا انسانه مني من الناس، غنسمع كتهضري عليا بديك الطريقة نطلع ندافع على راسي، طلعت دافعت على راسي، طلعت دافعت على راسي وبقاو بديك داك الشيء اللي سمعتك كتقولي طلعت تبرقعت، قلت داك الشيء اللي كامل في قلبي عليك قلته، قلت كلشي داك الشيء، عاد ما قلتش كلشي، قلت يمكن شي 60 ولا 65% pas plus. اش modérateur حطي لي داك بوزبال الله يرحم لكم الوالدين، اي زبل دخل عندي حيد لمو ستيلو وكبسوا الخوت الله يكبر بكم، ما عطيونا التكبيسات راكم عارفين كل مرة كيطير ليا ال live. جاك الشعر مجموعة كزوين الله يحفظك. ما فهمتش هاد الناس طغاو، هاد الناس هادو بعدا عندك هاد الزيزوار وهاد الجوك طغاو، حيت حنا عبد المجيد ميرسي خويا، حنا كنشوفوا هاد الناس شنو كيديروا شنو داروا للناس، علاش هاد الناس ما كيتعاقبوش؟ انا كمغربيه من الجالية بغيت نعرف هاد الناس علاش ما كيتعاقبوش، علاش هاد الناس بالضبط ما كيوقع لهم حتى شي حاجة. كيقيلوا يطلعوا في اللايفات يستفزوا الناس، كيطلعوا في اللايفات يبقاو يهدوا في الناس، كيطلعوا في اللايفات كنشوفوهم كيديروا شي حوايج اللي هما graves وما كتوقع لهم حتى شي حاجه. بغينا نعرفوا، انا بعدا نهضر على راسي، انا كمغربيه من الجالية بغيت نعرف هاد الناس شمن سلطة عندهم، شكون اللي عاطيهم هاد le pouvoir هذا؟ حيت انا ملي كنشوفهم كيهضروا بحال هكا كنحس بحال شي واحد عنده شي pouvoir ولا شي واحد اللي عنده شي بلاصة واعرة في المغرب اللي يقدر يطلع يهضر بهاد الطريقة ويقدر يبقى يهدد في الناس. بغيت نعرف شكون هما هاد الناس، شكون هما هاد الناس، علاش هاد الجوج بالضبط ما كنشوفهمش دخلوا للحبس؟ وما خصهم ماشي يدخلوا للحبس، خاصهم شي حاجة اكثر من الحبس، خصهم يتشنقوا هادوك. ها علاش ما كتوقع لهم والو؟ علاش هاد الناس شاكي بهم النص في المغرب وما كنشوفو كيوقع لهم حتى شي حاجه؟ مروان كتبلوكي، راه كنشوف شكون كتبلوكي. كتبلوكي، قرا ال commentaire مزيان après bloquer. راك كنشوفك شنو كتبلوكي، كتبلوكي شي ناس اللي ما هضرنش عليا. قرا ال commentaire مزيان ومن بعد حيد ستيلو، الله يرحم لك الوالدين. مالكي؟ لا، كنهضر في واحد الموضوع اختي، كنهضر في هذا الموضوع د هاد الناس هادو اللي زادوا فيه. ما تفهمش هادي. سمعي سمعي، حقا الواد اختنا في الله، اختنا في الله، عقلتي قالت لك مشيت ولادي ديت لهم، الحمد لله انت كنتي معايا وجابك الله. دابا صيفطتي لي درت لك accepter. نهار مشينا للبرنامج، كنت عنده في البرنامج، دخلنا عليك والله وليداتك. واش انا كنت باغا ندوز في البرنامج؟ لا. ما كنتش كنقول لك ما باغاش ندوز وكتعيطي كتبكي عليا. ما بغيتيش نقولها قدامك. كتبكي عليا كتقول لها تخرجي لي على خدمتي. حرام عليك دنيا، حرام عليك دنيا. وانا بقات ترغوني باش نقبض الدراري، انا براسي الدراري قلت لك غنمشي، ياك قلت لك نرجع. معانا وديك الشيء قلت لك عن ما ندوزوش بزاف، ومعايش وصلنا لتما، معايش وصلنا البرنامج كيبدا. تما تافات البرامج شحال؟ شي جوج ولا جوج ونص، ياك؟ وانا علاش ديت معايا نزار وديت معايا اللانجري؟ باش نقول لك يدوزيهم هو الحلقة ما تدوزلكش خاويه. وانا ما كنتش باغا ندوز حيت كانت عندي الطيارة le lendemain، كان عندي واحد الشغل باغا نقضيه في الصباح تما، كنا غنمشيو حنايا غنمشيو نتعشاو. والله هادشي حرام. ماشي مشكل اخويا بويسكا. دابا اليوم دابا نساو داكشي، علاش دابا تهضري على؟ وبلاتي اش من على نساو هادشي، راه مشكل نايض. اش من نساو هادشي؟ راه اليوم مشاو قال لك غيدوزو حلقة في البرنامج، كلشي باغي يدير ينوض عليا الراي العام باش يدخلوني للحبس. اش من نسايش؟ غنسى هادشي راه جديد، ما كاين لا نسى لا والو، هادشي زاد على حده. اليوم قال لك اختنا في الله معيطه النيبال اللي ما كانتش كتحمل فيه الشعره، فوق ما تشوفني كنهضر معاك كتقول لي ما تجيبيش ليا هاد اللي ما كانتش تحمله وتقول لي الشمكاريه الفاعل. معيطه له قالت لك عدوزو في البرنامج، عدوزو في البرنامج باش يطلعوا يوريو ديك زعما ديك التسجيل اللي سجل ديك الطبال ديال الاردني، باش زعما حنا يردوها قضية راي عام وديك الشيء راه فيها كلام خطير، باش زعما انا يمشيو يدعيوني ويدخلوني للحبس. ما تخافيش، ما عند ما. انا شوفي، انا الخوف ربي ما زرعوش فيا، وانت كتعرفيني كيفاش دايره، عمرك شتيني خفت؟ ما والو، ما تخافي من حتى شي حاجه، والله ما تخافي يا دنيا. انا داكشي اللي شاد فيه قدام الله، انا براسي ما كنتش الله سبحانه وتعالى. ما كنتيش باغا تمشي وكنا في la piscine وجينا تنجري ودوشنا وتتعيط حتى هي ما بيني. انا اللي كنعيط لها الرغبة اختي باش ندوز انا. لا، حنا كنا هنا في الدار، اقسم بالله قالت لك تعطلتي حيت انت كنتي دايرة معاها، فهمتي؟ ونا نجري عيطنا ليه على ود ما كانش باغا دوزني. واش انت عام وانت كترغبي وتزوقي فيا باش ندوز عندك في البرنامج، في الاخر ترديني انا ما بغيتش. انت اصلا حتى واحد ما كيبغي يدوز عندك في البرنامج حيت البرنامج ديالك كان موسخ، حتى واحد ما كيبغي. بلاتي واحد الدقيقه. اختي، بنادم يطفي الغضب ويطفي الغضب باش بغا الصداع وهادشي. انا الصداع اختي تنتهربوا منه، ما تنحملش انا كاع الصداع. بغينا نلعبوا معاهم كاين. العدو يعدو صداع وهادشي كله على والو، هادشي كله على سخانه. ما ندخلش عندهم دابا، c'est fini. باش هاد الناس هادو انا وقع بيني وبينهم واحد سوء واحد المشكل بسيط وصغير، تنوضي انتي وديك الطبال اللي عندك السخار اللي كتسخري يتسخر لك ويجيب لك الخبارات وديك الشيء، تنوضوا تمشيو تجيبوا الناس اللي عندي معاهم مشاكل كاملين تصالحوا معاهم باش تعرفوا انسان قلبه كحل. كاع المشاكل، كاع الناس اللي انا مخاصمة معاهم، واسمع اسمع المصابي، الناس اليوم مشاو للصحافه. اليوم مشاو الناس للصحافة باش يجبدوا داك الموضوع ديالي، زعما قال لك بغاو يغرقوني، بغاو يردوها قضية راي عام باش انا يغرقوني ويدخلوني للحبس. قال لك غيمشيو للصحافة ويطلقوا ديك ال audio ديالي. انا كنعرف الناس اللي عندهم مشكل، شي واحد عنده مشكل مع شي حد كيمشي يلتجئ للقضاء، كيمشي يدي داكشي للقضاء. هاد الناس باغيين يديروا غير ال buzz. انا نقولها لكم نعاودها. كوين سلام الزين. مخزن. واش تا دايرة؟ وما نعرف شنو دايره. انا قاتله كينيدي، الناس كطلع تسبني في اللايفات، منين نطلع انا نجاوب على راسي كنوليو انا ما نعرفتش شكون مشى عند الصحافه. دابا الزيزوار مشات جابت عيطات النيبال اللي ما كانتش كتحملو، صافي صافي. ما كتشموش. تهضر مسلم ما هضر مع دريه دينا. مشات جابتو، قالت لك حقا والواد غنعيط ليه باش يجي يحط ديك ال audio، ديك التسجيل اللي مسجلو الطبال. كبسوا الخوت، كبسوا، الله يكبر بكم. وين ما كاينش تكباس. ريني ريني. وين الله يحفظك الزين. منا حديت منا مغزل الخوت. لا خسرت راه يحكم عليا، ما تخافوش يحكم عليا وانا معليش حاكم. الدراري والدراري 86 وين 86 وين. العار ما ديش ليا الوينات، نسيت ما ديش ليا الوينات. هذا والله نسيت ما كنبغيش نلعب بجوج باش ما يمشيوليش الوينات، نسيت العار. الخوت ما تخليوش دير ليا الوينات. دعموني. الخوت دعموني، راني غادا للحبس. الخوت دعموني، راني غادا للحبس. لا داكشي اللي غيعطيوه لك يعطيو لي انايا ونحبس الجوله. الخوت راني غادا للحبس، غنمشي للحبس. جمعوا لي فلوس القفه من دابا، فلوس المحامي. غنتزايد معاك اليوم. ويلي هادشي تبلوكا. هاد الساعة اختي صوفيا انا طوفيطه وانا لانشوبه وانا سردينه وانا سموني اللي بغيتو تسموني، عزيزو. المهم ابا كملي، ايوا كملي انا نكمل مزابي. سمعوا الورد الخوت. ناري ندمت ولعبت كوعا، خليت لعبنا مع شي جوج اخرين. ناري الا دا ديال الوينات ننتحر. زيدوا الكيه على كيه وبركة عليا. سمعوني الورد الخوت، البنات الورد الله يكبر بكم. خديجة اطوال شكرا. الورد لا فارون الله يكبر بيك. ناني واحلى ناني. سمعوني الخوت، سمعوا. قال لك الخوت، قال لك مشاو عيطات لهم ختنا في الله، هذيك الممسخه المشقة اللي داير لي فيها نص مترو، نص مترو حتى تهز يديها هكا عاد كتولي فيها نص مترو، اما ملي كتكون جالسة ما واصلاش. قال لك حقا والواد الخوت مترو. سلام ميرسي فاطمة. قال لك عيطات لهم قالت لهم اجيو عرفت شنو غنديروا. اتفقوا هما الطبال والراقصه والطبال، عيطوا ليها للزيزوار وعيطت الناس وقال لك غيجيو اليوم، غيديروا اليوم غدوز يمكن الحلقة. انا كندير لهم الاشهار من عندي. اليوم غيدوزوا في الحلقة الخوت ال double. ما يمشيوش لينا الوينات الله يحفظكم، ما يمشيوش لينا الوينات. ها العار ناري لا مشاو ليا ويناتي غنسخط عليك مزابي. المهم ما علينا ماشي مشكل. المزابي لو وصلنا لاخر ثواني العار ما حيد ما هبط. العار دخلنا عليك بالله، حرام عليك والله. عرفتي ربيت عليهم الكبده صاحبي، راه شي شهر وما عندي ولا اكثر. ربيت عليهم الكبده ولا وحدين من ولادي. عبدو واش بدلتي السمية؟ تصويره فينا عبدو خويا؟ وعبدو عاش بع مني اخويا وطلعوا هضر معايا وديروا اللايفات ونضحكوا. راه ندخل للحبس عاد توحشوني امسخت الوالدين والله. وندخل للحبس كاع اللي كيكرهني واللي كيبغيني غنبقى فيه، حيت كنبقاو ليا كنبقى ام الخوت، راه كنبغيو نضحكوا، كنبقاو نزيدوا فيه في هاد ال social media. بالحق راه اللي في القلب راه ربي اللي عالم. oui فين وانت اللي غابره؟ وما غابراش اصاحبي، راه ما غابراش، راه كنكون غير ما حليتش اللايفات، كنطلع مع البنات وصافي. مرة ما حليتش اللايفات. الله يحفظك اختي فاطمة، فاطمة الزين ديالي. اختي فاطمة لا عندك شي فلوس اخبيهم، دخل صحيبتك للحبس، شدي ليا عام محامي، شدي ليا محامي وتهلاي ليا في وليداتي. ها العار، ها العار، وليداتي تفكرهم مرة، وليداتي موالفين ال week-end يخرجوا مع مرة ديهم يلعبوا. صافي حل عبدو، حل. علاش غادي تدخلي للحبس؟ وقال لك اخويا انايا درت لهم التشهير، هما الناس كاملين كيشهروا بيا، الناس كاملين كتسبني، الناس كاملين ناري الخوت الوينات. ها العار شوف هبط الله نحرم عليك دي ليا زعما الوينات بهذا ال score. شتي كوكا جاك السبع تستاهل هاد الوينات بالحق بهذاك ال score والله حتى حرام. حشومه عليك والله. دابا دخلنا لكم الخوت، واش دابا ماشي حشومه يدي ليا 86 وينه يديها ليا ب 300 نقطة. ديوغ الله يحفظك الزين. خو تعاونوا مع ديوغ، تعاونوا. الله يحفظك اسماء حبيبتي. عرفتي شنو نعاود لكم؟ نعاود لكم القصه، نقول لكم شنو واقع. هذا لعب تحديات ولا بغا يمشيو لوينات يمشيو، انا غادي ما نديهم معايا للحبس، ما يمشيوش معايا للحبس. اللهم خلينا حشومه، بنادم كيطلع غير باش ينشط، الله يحفظ. اختي راه بنادم ماشي كلشي داخل باش ينشط، راه بزاف د الناس قسما بالله ما كرهوش شي وحدين راه في قلبهم الحسد والغيرة وواحد البغض، داخلين لهاد السوشيال ميديا باش يديروا الشر، داخلين باش يديروا الشر. ها العار دخلنا عليك بالله مزابي، والله المزابي العار. عاود حبس la partie، العار ما حبس. عندي حتى حد، والله ما عندي شي حد، عندي الله سبحانه وتعالى. عرفتي من عندي؟ عرفتي راه 86 وينه، والله ناري حرام عليك حرام عليك. موح. قلبي لا قلبي. الله يا جوجي كانت كانت عربي، ما كاين حتى شي واحد، عرفتي ما كاين حتى شي واحد. انا كنرغب عليك تما كنرغب عليك، تقول لي حسبي الله ونعم الوكيل. oui، احنا لاعبين. شوف انا دايرة موضوع، كنهضر في الموضوع ولاعبه معاك. نجيب 4000 نديم. لا ماشي 4000، سبع دي سبع، والله نخليك ديهم. لا سبع، شي واحد كيبغي كيصيفط لك سبع نخليك ديهم 4000، وهنا راه 87 وينه ب 4000. والله حتى حشومه، كلشي تخلع عندي هنا في ال live، الناس تخلعات، والله حتى تخلعات. الخوت كبسوا، الله يكبر بكم، الله يعطيكم ما تمنيتو في خاطركم في هاد العواشر، ما كبسوا، الله يعطيكم الستر. انا نعاود لكم اختي، نعاود على 10000 10000. انا نعاود لكم الخوت، انا نعاود على 10000. 10000. 10000 ندير. سبع واش راه ماشي، ما كاينش 20 وين صاحبي، ما كاينش 20 والله حتى صاحبي بزاف هنايا راه 87. والله ما جيت 1000 من تلاقيت جولة 500 باش دير. دابا شي واحد كيكرهني والله حتى يصيفط لك 10000، ما انا عندي الاعداء بزاف. ما كاين حتى واحد، ما عندي حتى واحد، ما عندي كيكرهك، ما عندي حتى واحد. الخوت 350 في ال live، الله يكبر بكم، ما كبسوا كاملين، ولا شي واحد يقدر يصوفينا من مور هاد ال partie هادي. والله ما نلعب، ما لاعباش، الا ما كانوش 4 ما نلعبش، جوج ما نعاودش. انا باغا نوصل 100 وينه، بغا نوصل 100 وينه الخوت. الا هبطتو انا يمشاو ليا الوينات، ما نقدرش. لا هبطي كاع حلتها. الا هبطتو انا دنيا كنت غادي تجي سكته ما كنتش ويا حياتي عسكتي. راه لا هبطتو انا مشى الوينات ديك الساعات، انا اللي الوينات ديتهم راسي. كبسوا الله يكبر بكم، هيك تكديساتكم، الله يحفظكم. اي داير 4 وردات، 4 دراري، 4 الحريقات، 4 من العمانات. مروه واحلى مروه، جوج الدراري، جوج الورد الخوت، الورد اللي كبر بكم. جوج باقي جوج وردات، جوج وردات، جوج الدراري. انا سميرة الزين، سميرة كي دايرة حبيبي؟ ربيع باش اخبارك؟ فاطمة شكرا. الفاسي خويا الزين، الله يحفظك ليا. كوثر ناديه شكرا. عز ليكم الدراري العز. غنكملوا غير هذا الماتش وغنكمل لكم الموضوع الخوت، غير هذا الماتش ونكمل لكم الموضوع. عاد منين نطلعوا نطلع انا والمزابي، انا حليت باش نلعب اصلا مع المزابي والله. الله يحفظك يا ربيع باش اخبارك؟ نلعبوا نحلوا. سلام الهام حبه كبيرة، الله يحفظك ليا حسنا شكرا. انا وياه البنات بلاتي الله في الصومال. خوت ال double، ال double شي واحد يماركي لنا شي حاجة في ال double. ها العار دانا خوت ال double ما يمشيش ال double، ها العار، ها العار ما يمشيش ال double، ال double، ال double الخوت، ال double الوينات لا فارون الزين الخوت، ال double، ال double هو راه يجي. رباب الله يحفظك ليا رباب شكرا. ملي قال لي 10000 راه شي واحد قال له 10000 في ال double غيعطيونا بوم. لا والله ما قال لي شي واحد شي حاجة. لا فارون الزين ديالي الله يحفظك ليا. خوت ال double ما يمشيش ال double، بقات 7 5 ثواني مشى ال double، مشى ال double. ربي ما يخالف، ما يخالف، ماشي مشكل. ربي عبد العز ليكم الدراري العز، ماشي مشكل. المهم كما قلت لكم الخوت بلاتي باش نهضر على راحتي. يا ربي ما يمشيوش، يا ربي يا ربي ما يمشيوش الخوت اللي مع المزابي. دخنا عليكم بالله وهاد العواشر ما ديوش ليا الوينات، والله لا عاودت، والله لا عاودت الخوت. انا نقول لكم دابا قول يا حاجة، دابا قول يا حاجة. واش الجولة غنحبسها في الاخر ولا نخليها على الله هكا؟ حبسها. لا حبسها اخويا. الغدر كاين، الغدر كاين اخويا المزابي، الغدر كاين. عمركم شي واحد رابح وخايف هي ديال الكروفيطه دابا، نخليوها هكا. لا ما كاينش الثقة، ولا ثقة في ولاد اخويا، راه معايا وكانوا يغدروا فيا. لا c'est bon اللي ما نعرفهمش. خوت كبسوا كبسوا، الله يكبر بكم، كبسوا كبسوا. يا ناري واه يا ناري، اش كيستناني؟ رشيد. راسي صقع الخوت، انا الخوت انا راسي صقع، والله العظيم تا راسي صقع، وانا طعامي ذكر اللي كلا ينكر، سبحان الله بنادم. رشيد. كيفاش كيديروا يبارطاجيو هاد العجب؟ بدلوا كلشي. راه عندك هذاك السهم من تحت. ما بقاش عندي. او حيدوه. حيدوه. شحال من واحد كيقول ما بقاش. ما بقاش عندي. واقيلا ما يمكنش تبارطاجي انت، يبارطاجيو لك غير الناس. لا نقدر نبارطاجي، خصك نكليكي لا تصويرتي، فهمتي؟ لا لا عندي، انا عندي. لا partage الدراري، ما عندي. S'il te plaît les amis، s'il te plaît pour كتبان يلا. ناري حوته دابا يضمصني، علاش راه كنبارطاجي؟ نحبس ولا نخليها؟ حبست اخويا، حبست، انا ما كنتيقش. حبست راه دابا. ناري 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 ناري، حبس قلبي قلبي قلبي. انا ما كاين والو، ما كاينش. غنكمل الموضوع ونلعبوا مع ربعة جوج، ما كايناش جوج. اوهو انا لعبتي معاه والله تلعبي مع شي واحد تيديم لك والله. لا كنلعبها مع صحابي ما كيديهم لي. كاين صفر لينا نطلعها، نطلعوا اربعة. بلاتي نكمل لهم الموضوع ونطلع معاك، نكمل على الموضوع. واش نكمل الموضوع ويجي صافي يلا سير يلا. كي دايرة ولدي فوق البازار. بس الشاشة وال partage، كبسوا وال partage s'il vous plaît. كلشي عرفتي ثقيل، كنشوف تليفوني ثقيل. ما عرفتش نتوما نفس الشيء ولا انا بوحدي اللي كيبان لي هكا. وحشك الخير اختي غوز، الله يحفظك. ما عرفتش واش كتشوفوني كنتحرك، عرفتي باش هازمه شعري بالحزام ديال ال peignoir. الحزام ديال ال peignoir درتو براسي. المهم ميمي واحلى ميمي. ميمي في الصباح بارطاجيت معاك ال live واحد الاخت ابتسام الزين، بارطاجيت معاك واحد السيدة معروفة هنايا وكانت كتهضر عليك زوين وعجبني حتى هي بغات دير الصراحة الله. ميمي كلشي جاتو البكيه في ديك la vidéo اللي درتي، تبارك الله عليك وحق الله. وكان كلشي يدير غير شوية من ديك الشيء اللي كديري، كره الدنيا غادية بخير قسما بالله. زعما ديك المبادرة اللي درتيها تبارك الله عليك، زعما شحال نقول لك، تستاهلي تكوني في انتخابات وينتخبوا عليك قسما بالله. انا الاولى صراحة الله، والله ما شاء الله عليك وتبارك الله عليك داكشي اللي درتي. والله حتى انا بعدا جاتني البكيه قسما بالله، انا دموعي طاحوا وحق الله. واي واحد شاف ديك الفيديو كنظن نفس الشيء. كون واش انت قنيطريه كوثر، والله الا زعما شحال نقول لك، شابو. الله يكثر من امثالك والله يجعلها في ميزان حسناتك. وكنتمنى الناس كاملين يكونوا يديروا غير شوية من داكشي اللي كديري باش تمشي حتى لديك المناطق وديري زعما تبارك الله عليك والله العظيم. المهم لو c'est quoi son compte؟ Le compte de ميمي. ميمي كتبي شي commentaire لا باقا في ال live. فيسكا واحلى فيسكا، كروبيطه مشى ليا. اش مشى ليك؟ ميمي راه معروف ال compte ديالها. ميمي كتبي شي commentaire لا باقا اختي في ال live باش الناس اللي ما عارفينش ال compte ديالك في التيك توك يعرفوه. المهم دودو تحياتي لك دودو، بغيتك في ال privé من بعد نهضروا انا وياك اختي. المهم قلت لكم الخوت كما كتعرفوا هاد المشاكل اللي كانوا ايضا اختنا في الله الراقصه والطبان ناضوا بغاو يطيحوني باي طريقه ودخلوا طلعوا كيقولوا اكاذيب، ما خلاو ما قالوا عليا وديك الشيء. صافي واحد اللحظة ملي تفرشوا ديك الشيء ما لقاو اش يديروا. سوسو الله يحفظك الزين.